مدينة بريلي في أقصى شمال الهند، دخلتها وأقمت فيها أياما. أنبأني العلامة الشيخ محمد أختر رضا خان القادري الأزهري البريلوي فيها عن جده محمد مصطفى رضا خان البريلوي عن العلامة أحمد رضا خان القادري عن المعمر آل الرسول الأحمد الهندي عن الشاه عبد العزيز بن شاه ولي الله الدهلوي عن أبيه شاه ولي الله عن محمد وفد الله بن محمد بن سليمان عن أبيه عن أبي الحسن علي الأجهوري عن البدر محمد بن يحيى بن عمر القرافي عن زين بن أحمد الجيزي عن الناصر اللقاني عن الحافظ عثمان الديمي عن الحافظ بن حجر العسقلاني وأحمد بن طريف الشاوي كلاهما عن الحافظ زين العراقي. أخبرني أبو الفتح محمد ابن محمد بن إبراهيم البرمكي قال أخبرنا عبد اللطيف ابن عبد المنعم الحراني قال أخبرنا أبو طاهر المبارك ابن المبارك بن المعطوش قال أخبرنا أبو الغنائم ابن المهتدي بالله قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم ابن عمر البرمكي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن إبراهيم بن ماسي قال أخبرنا أبو مسلم إبراهيم ابن عبد الله الكجي قال حدثنا محمد ابن عبد الله الأنصاري قال حدثنا حميد عن أنس رضي الله عنه قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المدينة أخذت أم سليم بيدي فقالت يا رسول الله هذا أنس غلام لبيب كاتب يخدمك. قال فقبلني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.